السلام عليكم، معكم أم حمزة. اليوم هعمل معاكم طاجن مكرونة بالسجق، ينفع للغداء أو العشاء. بمقادير بسيطة ومكونات موجودة بكل بيت هنحضر طاجن زي اللي بيتقدم بالمطاعم وأحلى. ويلا نشوف المقادير. 400 جرام من المكرونة القلم، 300 جرام سجق متقطع قطع متوسطة، بصلاية كبيرة متقطعة جوانح، 3 حبات فلفل رومي ألوان متقطعين جوانح، بصلة صغيرة متقطع ناعم، ولتر من عصير الطماطم، معلقتين كبار صلصة طماطم، نص معلقة صغيرة سكر، 4 معالق زيت، مكعب ونص مرقة دجاج، ملح وفلفل أسمر، جبنة موتزاريلا لتغطية الوش. أول خطوة هبدأ بيها حلة على النار فيها مية بتغلي، هضيف ليها المكرونة وأقلبها، بعدين هضيف ليها معلقة كبيرة من الملح وأسيب المكرونة تستوي حوالي 70% بس. دلوقتي هبدأ أجهز صلصة المكرونة. في حلة على النار هضيف معلقتين كبيرة من الزيت مع بصلة صغيرة متقطعة مكعبات صغيرة، هقلبهم كويس على نار متوسطة. هضيف دلوقتي رشة ملح ورشة فلفل أسمر. رشة الملح ورشة الفلفل الأسمر بيساعد إنه البصلاية تدبل بدون ما تحترق وتاخد لون. ومجرد ما الاقي خلاص البصلاية دبلت هضيف عصير الطماطم مع معجون الطماطم ورشة سكر، مكعب مرقة الدجاج، وأقلبهم كويس مع بعض واسيبها تتسبك على نار هادية. دلوقتي هبدأ أجهز السجق. في طاسة على نار وتكون النار عالية عشان السجق ياخد صدمة، هضيف معلقة كبيرة من الزيت واحط عليها السجق على طول. حاول ما اقلبهمش، اسيبهم شوية لغاية ما يرمي الدهون بتاعته. لو دهون السجق كتير ممكن انقص منها. هضيف بعدين بصلاية كبيرة متقطعة جوانح واقلبهم مع بعض. عايزة البصلاية تدبل بس، مش عايزاها تاخد لون او تغير. وحاول اشتري السجق من مكان موثوق فيه علشان يديني احلى طعم. ودلوقتي خلاص بعد ما البصلاية دبلت معاي هضيف الفلفل الالوان متقطع جوانح، مكعب مرقة دجاج، ورشة من الفلفل الاسمر. طبعا ما نزودش في الملح علشان السجق بيبقى متبهر وبيبقى فيه ملح، انا بس ضفت مكعب هيديني تيست حلو للسجق مع الفلفل والبصل. هقلبهم كويس مع بعض واسيبهم على نار هادية لغاية السجق ما يستوي، بس بدون ما الفلفل الالوان تدبل معاي او تستوي، عايزاها كده سليمة. ولو حسيت السجق عايز يزيد عليه شوية في السوا ممكن تزودي 3 معالق من المية وتوطي عليه النار لغاية لما يستوي. ودي صلصة المكرونة خلاص اتسبكت وبقت جاهزة عندي. والمكرونة بعد ما سلقتها حوالي 3/4 سوا بس، يعني 70%، مش عايزاها مستوية كتير عشان لسه هتدخل الفرن. في المرحلة دي هبدأ أضيف المكرونة على الصلصة بعد ما اتسبكت وأقلبهم كويس مع بعض. هقلب المكرونة مع الصلصة تقليبة سريعة، هسيبهم على النار حوالي دقيقتين بس، يعني مش عايزاها تكمل تسويتها مع الصلصة، هي حاجة بسيطة تبقى على النار عشان بس الصلصة تمسك في المكرونة. وبعد دقيقتين هضيف السجق للمكرونة وأقلبهم كويس مع بعض. طبعا اللي حابب يضيف فلفل حراق ويخليها حراقة شوي ممكن يضيف، بس أنا هنا ضفت فلفل رومي عادي. هقلبهم كويس مع بعض برضو على نار هادية، هسيبهم مع بعض دقيقتين بس مش أكتر.
هكون مجهزة بايركس يدخل للفرن، هصب فيه المكرونة بالسجق واساوي سطح المكرونة كويس. وممكن برضو احط المكرونة بالسجق في طاجن زي اللي بيتقدم في المطاعم. هضيف بعدين الجبنة الموتزاريلا على الوش. وبالنسبة للجبنة الموتزاريلا عشان تديني المطة زي المطاعم لازم تبقى خارجة برا التلاجة او برا الفريزر حوالي 2 أو 3 قبل يعني ما استخدمها. وهتدخل الفرن على درجة حرارة 180 وشغل لها برضو الشواية، يعني هتقعد تقريبا ربع ساعة. وده شكل صينية المكرونة بالسجق بعد ما اخدت اللون الحلو ده والجبنة ساحت. هطلعها برات الفرن، وزي ما قلت لازم تستخدمي الجبنة الموتزاريلا لما تفك وتبقى بدرجة حرارة الغرفة، يعني ما تستخدميهاش وهي مجمدة عشان كده هتحترق معاكي مش هتديكي المطة زي اللي بنشوفها في المطاعم. وده شكل المكرونة اللي عملناها، بجد سهلة وسريعة وما بتاخدش منك اي وقت. وممكن برضو تقدمي المكرونة دي بطواجن فردية شبه اللي بتتقدم في المطاعم. وبكده وصفة النهاردة بتكون خلصت. لأي سؤال أو استفسار راسلوني على وسائل التواصل موجودة بصندوق الوصف. ولو الفيديو عجبكم ياريت تدعموني بلايك سبسكرايب.